السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم عندنا شروة بيع كل الكمية 145 زوج، الزوج ب2.5 دولار. طبعا بالأصل كانت هاي شروة standard، كانت بضاعة standard، يعني هذا كرتون كان متروس، هذا كرتون كامل، هذا بعده كامل، فبعنا من عنده. حاليا شنو صارت؟ شروة مكسرة، ولهذا السبب السعر مالته صار رخيص، صار ب2.5 دولار. يعني هذا الكرتون شوف باقي بيه نص كرتون، هذا نص كرتون، هذا ايضا نفس الشيء، لكن كلها موديل واحد. الالوان مالته كلش حلوه، هذا اللون الماروني، الوانه كامله، هذا الابيض، هذا الزيتوني، هذا الفسفوري، وهذا الرصاصي. طبعا الجودة مال البضاعة كلش حلوه، موديلاته ايضا كلش حلوه، موديل واحد، الشروه كلها موديل واحد. هاي البضاعة كلها، وكل زوج يجي بعلبه، قياسات مختلط، والبضاعة standard. الزوج ب2.5 دولار، بيع كل الكمية 145 زوج. شوف الكرتون هذا هسه بيه 43، 42، 42، 43، هذا 42، 43، 44، 44، قياسات رجالي أيضا 44، 43، 40، 42، 42، 41، 40، 42، 44، 43، 40، 43، 43، هذا أيضا 40، 41، 43، 44. الطاقة full لكن الصوت لا يوجد. شوف القياسات مال هذا 42. طبعا البضاعة كلش حلوة. 42، ما لقيت بيها 39، بعد ما أعرف أكو باقي ما باقي. اعتقد بادي القياسات الباقية من 40 الى 44. هسه لقيت من 40 الى 44، 39 يعني ماكو مخلص، ماكو مشكلة، بما انه هي رجالي فماكو مشكلة. صحيح قياسات تقريبا الحمد لله القياسات شبه كاملة، يعني اكثر القياسات من 40 الى 44 موجودة، والالوان موجودة ايضا، فجيد جدا. يعني شروة ممتازة، 145 زوج ممكن تبيع براحتك، الزوج ب2.5 دولار، جيد جدا كسعر كموديل كتفاصيل، فالشي كلش حلو. بضاعة حلوة standard، كراتينها تفاصيلها، فالشي كلش جميل، وحتى الجودة مالته حلوة. شوفونه موديلها هم حلو. شايفين ألف خير إن شاء الله. بيع كل الكمية 145 زوج، الزوج ب2.5 دولار، واحد موديل، ألوانه كاملة. والسلام عليكم ورحمة الله.